بدون جلوتين. مرحبا بالمتتبعين وغير المتتبعين اللي كيشوفوا الفيديو لاول مره. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الروتين خفيف ظريف. الصراحه جيت عيانه من على برا، وقلت غادي نحضر واحد الغديوه هكا ليا وحتى الوليدات. المهم اجت معايا هذا من السوبر، هذا راه بدون جلوتين البنات، هم كيف ما كتشوفوا سينزا لاكتوز سينزا جلوتين. هذا ديال السوليمي. غادي نصاوب لي سالاد، وعندي هنايا طماطم، وغادي نصاوب شويه الفريت وندير فيه البصله، وعندي هنا الفرماج غرانا بادانو. هادو هما المكونات اللي عندي انايا. المهم غير غديوه هكا على قد الحال وصافي، وها نتوما معايا.
الخبيز هذا اللي درته يعني يومين هذه باش انا دايراه. شفتوا شحال باقي رطب وزوين من بعد ما سخنته. شفتوا ايوا حنا كملنا الغديوه كيف ما كتشوفوا. شاركت معكم غدايا، نتمنى يعجبكم وينال الرضا ديالكم. كنتمنىكم تدعموا القناه تاعي وما تنساونيش من اللايك ومن التعاليق والبارطاج باش تعم الفائده على الجميع. ها هو السمك كيف ما كتشوفوا، وهذه لي سلطه بالخس وطماطم، وهذه بطاطا مقليه كيف ما كتشوفوا، والخبيز ديالي هو تيسخن. البصيله شلطتها يعني الدراري ما تيبغوش ياكلوا البصله مع لي سلطات. وهذا الفرماج ها هو غادي نقطعوا لهم يعني قطع صغيره. وبصحتكم وراحتكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. في شيوه اخرى من شيوات ادم او فلوج او روتين، مرحبا بالجميع.